كبير، يعني مش شركه انتاج كبيره ممكن تنتج مسلسلاتها وتسوقها براحتها. يعني انت بتتكلمي على اساس ان انت التجارب بتاعتك تجارب فرديه. يعني عايزه اقول لك على حاجه، حتى الشركات الانتاجيه الكبيره بتخاف طبعا. يعني في 2012 كان في اكتر من عمل درامي اتعمل وما اتعرضش واتحط في العلب. فلما يبقى العمل ميزانيته 20 مليون و22 مليون ويتحط في العلب صحيح. لمده سنه كامله، اكيد خساره كبيره جدا طبعا. والسنه دي لما باعوا الحقيقه برضو ما جابتش، مش هتجيب لهم من اول بيعه ل 22 مليون. فبرضو لا، موضوع كبير جدا. فربنا يكون في عون المنتجين حقيقي، لانه انتي البلد زيها زي اي حاجه في الدنيا، لانه الفن جزء من الاقتصاد. اكيد متاثر ومتاثر كبير جدا بشكل كبير قوي. انا بامل ويا رب بتمنى ان الفتره الجايه ان شاء الله زي ما يحصل تطور في كل مصر وفي كل اقتصاد يحصل في الفن. لانه مش بس على فكره على المستوى الاجور ومستوى نوعيه الفن، لا، على مستوى الفنانين كمان. ازاي؟ هقول لك يمكن يعني ازاي حاسه ان ممكن فنانين يتطوروا؟ هقول لك، لانه انا شايفه انه احنا مرينا بثورتين. الثورتين دول لازم يبقوا الفنانين نفسهم لازم يبقوا متاثرين بيهم. احنا عايزين نعمل ثوره جوه الفن بقى. يعني الفنانين نفسهم لازم يبقى عندهم ثوره جوه الفن، مش بس على مستوى المجتمع المصري. يعني في حاجات كتير وتابوهات كتير موجوده قديمه لازم نكسرها. حاجات كتير الواحد ما كانش يقدر يثور عليها قبل كده، لا، من دلوقتي من حقنا ان احنا نثور عليها. انا حاسه بحريه يمكن الواحد ما كانش حاسس بيها قبل كده. انا حاسه ان انا صوتي بقى مسموع ما كانش مسموع قبل كده. انا حاسه ان انا صوتي الانتخابي اللي انا عمري ما نزلت انتخبت، لا، بقى له قيمه. انا بقالي ان انا اقف في طابور الانتخابات بالاربع 5 ساعات، انا حاسه ان انا ليا لازمه غير الاول. فده لازم بالتالي ينطبع على، يعني على الفن، ينعكس كمان على الفن. لازم يبقى جوانا احنا كمان كجيل شباب، لازم يبقى جواه ثوره. واعتقد ان ده حصل السنه دي شويه. حسيتيه في ايه؟ يعني انت ايه الاختلاف اللي انت حسيتيه؟ هقول لك، يمكن السنه دي الاكتر المسلسلات باستثناء الفنان الكبير عادل امام طبعا اللي كانت ناجحه قوي كانت كلها اعمال شباب واعمال مشتركه، يعني مش البطوله النجم بالزبط. واحد. بالظبط. يعني حتى السنه دي النجوم الكبار اللي عملوا اعمال ما كانوش هم لوحديهم محور الاعمال. فدي جزء من الثوره. حصل ثوره في الفن، انه الشباب خدوا حقهم السنه دي يمكن اكتر من السنين اللي فاتت. يا رب اتمنى الفتره اللي جايه واللي جايه يحصل ده، مش على مستوى بس انت تفتكري دوت عشان خاطر في بالفعل ثوره قامت، ولا علشان الفنانين الشباب اللي انت بتقولي عليهم دول السنتين 3 اللي فاتوا كان ليهم تجارب حققت نجاح ونفست كبار النجوم اللي اعمالهم ما بقتش تحقق نفس النجاح؟ عايزه اقول لك احنا بنقول السنتين اللي فاتوا، يعني الناس زهقت برضو شويه. احنا بنقول السنتين اللي فاتوا، كان قبل الثوره بسنه كده. يعني لا، مش قبل الثوره بسنه، هو بعد ثوره يناير الحقيقه. لا، يعني المواطن اكس كان قبل الثوره بيتهيألي، صح؟ كان قبل ولا بعد؟ لا، بعد. كان بعد رمضان بعد. اللي بعد الثوره على طول. فانا عشان كده بقول لك من بعد ثوره يناير لا، حصل تطور كبير، الدنيا اتغيرت اكيد. لانه المواطن المصري والعربي بقى عنده احساس بالتغيير، عايز يشوف الجديد. فبالتالي بقى عنده قابليه اكتر ان هو يشوف الوجوه الجديده والوجوه الشابه. هقبلها بالظبط واقعد اتفرج عليها بتقدم ايه. لكن الاول كان اعتقد هم نجومنا بس والناس ما كانتش بتتفرج على اي حاجه تانية. لكن دلوقتي لا، انت النهارده حتى على فكره مش بس الفنانين، انت النهارده لو نزلت عربيه جديده في السوق اكيد بتبقي دلوقتي مهتمه ان انت تجربيها اكتر ما كنت مهتمه قبل كده. يعني في كل حاجه بقى عايزين نجرب الجديد. عشان كده بنقول مصر دلوقتي ولينا بقى كل حاجه جديده هتيجي. يعني كل واحد يعني ثورتين في سنتين ورئيس لازم يخلي باله ورئيس مخلوع، يعني عندنا حاجات كتير قوي. يعني اي حد يجي لنا بعد كده لازم يخلي باله كويس قوي قوي. بقينا نحب التغيير جدا، يعني لازم يخلي باله. المصريين مش زي المصريين من 3 سنين الحقيقه. طيب قولي لي، انت بتقولي ان انت في مسلسل بالفعل بداتوا في تصويره لكن توقفتوا. طيب لما تيجوا بقى ترجعوا مره ثانيه باذن الله، يعني نفس الكاست ونفس الدنيا، ولا انت هتبداي بقى من اول وجديد، ولا هتعملوا ايه؟ لا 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 لا، مش هنبدا من اول وجديد. يعني انتوا صورتوا كذا ساعه منه؟ احنا صورنا تقريبا 3 حلقات بس وتوقفنا. لا، احنا الحقيقه نفس الكاست مش هنقدر نغيره، لانه احنا قبل ما نبقى ملتزمين بيهم ورقيا او بعقود احنا ملتزمين ادبيا، وده الاهم. طبعا. لانه انا شايفه ان في روح موجوده دلوقتي الحقيقه، ده من ضمن تكمله اللي احنا بنتكلم فيها. يعني انه الروح اللي موجوده ما بين الناس، عارفه، روح حلوه قوي. احنا خايفين على بعض، وهم الناس اللي معايا مش قلقانين على العمل زي ما انا قلقان عليه. يعني اللي هو ايه الاخبار، هنبدا على طول الوقت. حتى واحنا كنا بنصور اليومين اللي احنا صورناهم الحقيقه
كانوا طول الوقت، انا مش عايزه اقول لك، يعني الممثل كان بيساعد في الاخراج ومساعد الاخراج واقف بيساعدنا، مش عايزه اقول لك، يعني حاجه رائعه. يا رب يا رب يديم الروح دي ما بيننا وتكبر كده وتبقى على مستوى المجتمع المصري كله يا رب. يا رب ان شاء الله. يا رب. طب التسويق بقى حاجه صعبه قوي اليومين دول، يعني انا بشوف مثلا ان القنوات عندها البرامج السياسيه كلها اعلانات. طيب ما هو يعني اذا كان برنامج السياسي عليه اعلانات، طب ليه كمان برضو المسلسل ما بيبقاش عليه اعلانات؟ مش احنا لسه بنتكلم دلوقتي بنقول ما تابعناش دراما، كلنا تابعنا السياسه. فلازم البرامج السياسيه يبقى عليها اكبر نسبه اعلانات، فكل الاعلانات. بس برضو الدراما يعني الشعب المصري بيحب المسلسلات بشكل كبير يعني، خدي وليها بالك. جمهورها في رمضان يعني قاعد لها. الحدث بيأثر أهم. بشكل كبير جدا. احنا دلوقتي بنمر باحداث لا يمكن، يعني احداث زي اللي بنمر بيها اليومين دول، مثلا انه فجأة تفتحي التلفزيون تلاقي حصل امبارح مثلا اقتحام. موضوع كرداسه بالظبط كده، يعني انت حصل عندك كل اقتحام. يوم الصبح حاجه جديده. طبعا. فانت تقولي لي انا هضيع ده واتفرج على مسلسل بشكل. بعض الأعمال تناولت ثورة 25 يناير عارفة بشكل يعني كوميدي، يعني اللي عارفة اللي هو في الآخر جاب لك شوية شباب واقفين ورافعين مظاهرات وبيقولوا نفس الشعارات اللي كانت بتتقال في الثورة وخلاص على كده، وقال لك احنا مسلسل ناقش ثورة يناير مثلا. لا انا السنة دي شايفة تطور في الأعمال الدرامية بشكل رائع. السنة دي احنا مختلفين تماما عن ايه السنة اكتر حاجة عجبتك السنة دي؟ لا انا في حاجات كتير. انا اولا لسه كنت بقول لك العراف طبعا اكتر من اكتر الحاجات اللي عجبتني. انا شفت اسمه مؤقت الحقيقه لان انا بيعجبني احمد نادر جلال جدا، فاتفرجت عليه على كام حلقه طبعا منه. مع طبعا يوسف الشريف. خدي بالك انه كان البطل في المسلسل ده كان الورق والمخرج. لو ما كانش الورق السنه اللي فاتت كمان حصل نفس طبعاً. الحكايه برضو مع نفس الاثنين برضو، مع يوسف طبعاً. واحمد نادر جلال. طبعا. كان في اعمال كتير. امير كرارة السنه دي عمل مسلسل كان معايا. طبعا كان لا كان في اعمال السنه دي كانت حلوه جدا. كان في تطور في الصوره بشكل ملفت للنظر، لدرجه انه في اوقات انا كنت بجيب الاعمال والاول وهله انا مش عارفه اذا كان ده مسلسل ولا فيلم. من كتر ما هي الصوره سينمائيه، الموضوع مختلف. عامله ده في المسلسل بتاعك الجديد اللي هو اتصور منه 3 حلقات بس. شيء طبيعي، لانه انت النهارده ما كنتيش تعملي صوره كواليتي حلوه جدا مش هتعرفي تسوقي كويس على فكره. صحيح. لانه المتفرج العادي يمكن ما بقاش عارف تكنيك الحكايه ايه، لكن يقدر يقول الله الصوره دي حلوه قوي، بعد شويه يقول لا الصوره دي وحشه قوي، لا هي مالها مغيمه كده. ما بيقولش وحشه، بيقول قديمه، يعني عارفه بقى طريقه التصوير اللي هو طبعا التقليديه بقت قديمه خلاص. أيوة. عايزين التصوير الجديد. لا وفوات يحس ان هي ضلمه، وفوات يحس انها لا مختلفه، لكن النهارده من كتر التطور انت ما بتعرفيش فين الفيلم وفين المسلسل. بالظبط. من كتر ما هو الموضوع بقى تكنيك سينما طول الوقت. فلا انا السنه دي كمان شفت انه الاعمال المصريه بديكوراتها كمان الروعه وتصويرها غطى على كل الاعمال التركيه اللي مش عايزين نشوفها تاني. كان موضوع التركي. بصي بغض النظر عن الموقف السياسي. شوفي انا كنت واخده موقف من الاعمال التركيه من البدايه. لكن انا كواحده يعني عشان المنافسه ولا ايه؟ طبعا. لكن بس كان في منهم اعمال حلوه. طيب لا حتى لو كانت حلوه احنا عندنا البلد يوكل. احنا اهل البلد، احنا ليه ندفع لبلد غريبه واحنا بالفلوس دي نقدر نشتري اعمال مصريه؟ ليه نعمل كده؟ طب ما هو كان مين السبب بقى في كده؟ هل القنوات الفضائيه كانت هي السبب تكسب اكتر، يعني بتشتري المسلسل التركي بسعر اقل وفي نفس الوقت بيجي لها عليه اعلانات كتير فمكسبها اكبر؟ اكيد دي حاجه تانية، انه كمان الاعمال التركيه الحقيقه كان فيها صوره ما كانتش موجوده في الاعمال المصريه. أيوة. لكن السنه دي الاعمال المصريه نفست الاعمال التركيه، بقى عندها صوره حلوه جدا، تكنيك حلو قوي، حدوته حلوه، انت مش متوقعه بتشوفي مشهد انت مش متوقعه المشهد اللي بعديه ايه. وده المهم، اللي حصل تطور كمان في الدراما، في الكتابه نفسها حصل تغيير. فده مهم جدا. فعشان كده بقول لك لا والحمد لله، ولا تركي ولا اي حاجه تانية، مش عايزين نشوف اي حاجه تاني، عايزين نشوف الاعمال المصريه. طب انت حسيتي بالاختلاف ده في العملين اللي انت شاركتي فيهم، يعني في مدرسه الاحلام وخيبر؟ يعني طبعا يعني خيبر يسري الجندي. ايوه. فيسري الجندي طبعا يعني مش محتاج شهادتنا احنا، لان كل اعماله قد ايه جميله، يعني وهو دايما لما بيجي يكتب الاعمال التاريخيه هو استاذ في كتابته ليها. لكن مثلا بالنسبه لمدرسه الاحلام والدراما الاجتماعيه، حسيتي انها اختلفت عن الاعمال اللي فاتت؟ اكيد. لانه خدي بالك احنا بنكتب كانت دراما اجتماعيه، لكن في نفس الوقت كانت مواجبه للحدث اللي احنا فيه.
لانه انت النهارده كمدرسه وكطلاب ما تقدريش تفصليهم عن المجتمع، لا خالص. ما تقدريش تفصليهم عن الحدث اللي بيحصل. فبالتالي ده كان يعني بينعكس على الطلاب وعن المدرسين وعن كل حاجه. واعتقد ده ظهر في احداث عندنا في العمل، انه ازاي حتى الشباب، لان هي كانت مدرسه ثانوي، ازاي انه الشباب يبقوا متاثرين جدا بالاب والام والاسره. وخدي بالك الاختلاف حتى بقى اللي جوه الاسره بينطبع على الولاد برضو، حتى وان كان الغالبيه العظمى في اتجاه وقله في اتجاه، لكن برضو اكيد بيبقى باين. لكن خيبر انا شايفاه مختلف خالص، لانه خيبر ظروفه مختلفه. خيبر يمكن انتاج عربي مشترك وانتاج عربي ضخم، وخيبر ما كانش فيه بس ممثلين من مصر، كان من كل الوطن العربي. يعني المخرج محمد عزية من الأردن، كان معانا ممثلين من العراق، ممثلين من سوريا، ممثلين من السعودية، كان معانا ممثلين الحقيقة من دول عربية كتير. فالموضوع كان مختلف كتير عن مدرسة الأحلام. اللي حصل في خيبر أنا شايفاه حلو جدا، من حالة إنك تجمعي من أكتر دول عربية وتعملوا عمل فني. ده حلو ده قوي. بيفيدك انت كممثله بقى في ايه؟ ان انت تشتركي في عمل ما يكونش بس كل المنافسه ما بينك وما بين الفنانين المصريين، انت لا معاكي بقى طريقه تانية في التمثيل، مدرسه مختلفه كمان، حتى المخرج يعني مخرج مش مصري. فاد نسمة محمود في ايه؟ شوفي، انا يمكن مش اول مره اشتغل مع ممثلين من البلدان العربيه. عملتي قبل كده مسلسل؟ انا اصلا لان انا اول ما مثلت في حياتي مثلت في العراق وانا في المدرسه، لان انا كنت عايشه في العراق. وبعد كده مثلت في الامارات، فعلشان كده انا مش اول مره اشتغل اعمال يكون معايا كل الكاست من بلد تانية، من بلد عربي. لكن ده كان مختلف، انه انت بتصوريه على ارض مصر وفي نفس الوقت في عندك كاست كتير جدا والانتاج عربي. انا يمكن ده عمل حاله حميميه كده ما بين كل العرب اللي موجودين. انا ده عجبني، وكنت اتمنى انه يتكرر في اعمال تانية، لانه ده بيفيد في التسويق. انت النهارده تسويقيا انت ما بقيتيش مرتبطه بعمل مصري، فبقيتي في الاعمال اللي موجوده في مصر فقط. انت تقدري تسوقيه في كل الوطن العربي. فانا اتمنى، لانه زمان يمكن كان ده بيحصل بشكل كبير قوي، انه فنانين من الوطن العربي كانوا بيشتركوا الاعمال اللي اتصورت زمان من مصر، اعمال مصريه اتصورت في لبنان، اتصورت في الاردن. يا ريت ده يرجع كمان الفتره اللي جايه، تبقى اعمال ضخمه والانتاج العربي يرجع مصر تاني ويصوروا تاني، بالذات الفتره الجايه كل ما يتحقق الامان كمان ان شاء الله. اعتقد انه هتبقى مصر جاذبه لناس كتير جدا. طب في ناس كتير لما مثلا جه سوريين كتير قوي عايشين في مصر اتضايقوا، يعني بالرغم ان هم متعاطفين معاهم، بس برضو عارفه فرص العمل قلت، الدنيا بقت زحمه اكتر، الشقق اتملت اكتر، يعني عارفه بقت يعني زحمه في كل حاجه تقريبا. طيب في الفن كمان شفنا برضو الاستعانه بفنانين كتير من سوريا في برضو في اعمال كتيره، في نفس الوقت كان ممكن الاعمال دي يبقى فيها ممثلات وفنانات مصريات. انت مع ولا ضد؟ انا مع طبعا. لانه مصر طول الوقت هي هوليود الشرق، هي هوليود العرب، فشيء طبيعي ان كل الناس تبقى موجوده فيها. وبعدين ما تنسيش ان مصر وسوريا بالذات في علاقه بينهم لا يمكن يعني اي حاجه في الدنيا تقدر تاثر على العلاقه دي، حتى وان كان في احداث فرديه لبعض الناس، لكن ده عمره ما اثر على العلاقه ما بين مصر وما بين سوريا. طول الوقت احنا بنروح سوريا انها بلدنا، السوريين يجوا مصر كانها بلدهم. بالعكس، كل واحد له رزق. وبعدين مصر فيها خير كتير قوي قوي قوي، لو احنا ايدينا كلنا على ايد بعض. بالعكس، احنا عندنا خير يقضي المصريين وكل الوطن العربي. المهم يبقى قلبنا على قلب بعض، وهو ده الاهم. واهلا وسهلا باي حد بما انه حد موجود، لانه ما فيش فرق ما بين مصر وسوري. هو كل الحكايه انه زي عارفه الفرق ما بين القاهره واسكندريه، زي الفرق ما بين القاهره ودمشق. يعني الموضوع النظريه بتبقى ايه؟ يقول لك طب انت ليه تجيب مثلا فنانه سوريه تعمل دور مصريه وبالفعل المصريه موجوده، او العكس صحيح؟ يعني ليه مثلا تجيب واحد يعمل دور صعيدي او بلطجي مثلا والمصري ما هو موجود؟ يعني تمام، هيخلي الموضوع كمان طبيعيه اكتر. انا عايزه اقول لك على حاجه، لو هو سوري بيشتغل وبيبقى انكاست وبيعرف يجيد اللهجه، اهلا وسهلا، مفيش مشاكل، ده رزقه. لكن الاوقات الحاجات اللي بتستفزك انه ما يبقاش بيجيد اللهجه وشكل الموضوع ارتفيشال او مفتعل ونجيبه، ده لا هيبقى في صالحه ولا في صالح العمل ولا في صالح الزملاء المصريين اللي موجودين معاه. لكن لو هو انكاست في الدور، يعني محطوط
في دوره صح، اهلا وسهلا بيه. ليه لا؟ وبعدين هو احنا النهارده لو ربنا يا رب يا رب الشعب السوري يرجع تاني لبلده والاوضاع تستقر عندهم ورجعنا تاني هنمثل في سوريا، هيقولوا لنا لا بتمثلوا ليه؟ هو ده اللي انا بتمناه بقى، انه يحصل حاله تبادل. يعني احنا ما شفناش ده بيحصل. يعني احنا شفنا الفنانات التوانسه والمغاربه والسوريات بيمثلوا هنا واللبنانيات وكمان ممثلين، بس ما شفناش الممثلات المصريات هناك. الا في حالات انت عايزه توديني فين؟ شكلك عايزه توديني في حته كده. لا والله العظيم، اصل انا بجد لفت نظري. يعني انت ممكن تلاقي ممثل مصري او ممثله مصريه في عمل خليجي وبرده حالات قليله قوي. تمام. لكن عارفه اللي هو دايما الشام والمغرب وتونس ممثلينهم من اهل البلد نفسهم. تمام. ما بيستعينوش بمصريين نهائي. ما هو ده بقى ليه بقى؟ ده بقى انا هقول لك عشان شكلك عايزه توديني في حته، بس انا هقول لك ليه بقى؟ ده بقى من دور نقابه المهن التمثيليه اللي موجوده عندنا ونقابه المهن التمثيليه اللي موجوده في باقي البلاد العربيه. لان المفروض ان في بروتوكول ما بين نقابتنا وما بين باقي النقابات العربيه اللي موجوده ان يحصل حاله تبادل فني على مستوى الوطن العربي. أيوة. المفروض اللي تيجي تمثل في مصر، وانا بقول اللي تيجي مش اللي يجي، ماشي، اللي تيجي ليه ده بقى؟ مهم قوي. لانه في اوقات كتير جدا الحقيقه بيجي لنا ناس من الوطن العربي ليس لهم علاقه بالفن نهائي، ما بتبقاش عضوة نقابه اصلا في بلدها خالص ولا مثلت عمرها في بلدنا، وتيجي هنا تبقى فنانه ونجمه، ويحصل احداث كتير جدا الحقيقه بتسيء لكل الوسط الفني سواء في مصر او بره مصر. أيوة. فعشان كده مهم قوي ان اللي يجي يمثل من اي دوله عربيه يبقى عضو نقابه في بلده. اهلا وسهلا وعلى راسنا من فوق، لانه ده الوضع القانوني اللي المفروض يحصل. نقابه المهن التمثيليه المفروض هنا في مصر ما يتمش التعامل مع اي ممثل او ممثله من دوله عربيه الا ما يبقى عضو في بلده، ده الطبيعي. يعني انت شايفه ان هو لو اخذ تصريح من النقابه بتاعتنا في مصر دوت مش كافي، لانه لازم يكون عضو اصلا نقابه المهن التمثيليه في بلده. وعلى فكره ده في قانون في النقابه عندنا، يعني انت لو انت عضو في بلد عربي وجيت الطبيعي ان انت تاخدي تصريح وبعد شويه ممكن تبقي عضوه في النقابه عندنا. بس لو انا عضوه اصلا في بلدي بالظبط كده. لكن لو مش عضو في بلدك وجيتي لا، ده انت بتدفعي رسوم اكتر بكتير جدا من ان اي حد يدفعها في التصريح، ولازم يبقى دور رئيسي. لكن اللي بيحصل دلوقتي لا، حاجات تانية. زي ايه؟ احنا مش عايزين الحلقه تعدي ولا ايه؟ وانا هتعدي والله، بس قولي لي زي ايه اللي بيحصل الحاجات التانية دي عشان احب اعرف الحاجات التانية. هو فوائد كتير للاسف الشديد، للاسف الشديد. ومش بس على فكره فنانات، بيبقوا فنانات برضو يعني غاويين فن من عايزين يمثلوا موجودين في مصر، سواء مصريات او من حته تانية، وما لهمش علاقه بالفن نهائي ولا ليهم علاقه بالنقابه ولا قدموا خدوا تصريح، وللاسف الشديد بيطلعوا على الشاشه لا هم واخدين تصريح نقابه ولا هم اعضاء نقابه، وفي الاخر العمل بيطلع على الشاشه. طب ما هي نفسها برضو تمثل، يعني مش ممكن تبقى موهوبه؟ ممكن جدا على فكره، ممكن جدا. طب ما تسلك الطريق الطبيعي. ما احتمال مثلا الشروط اللي النقابه بتفرضها على المنتج بتكون صعبه. مفيش كده، مفيش شروط سهل جدا. انت النهارده بتعملي دور رئيسي، بتعملي دور مهم، الطبيعي ان المنتج بيقدم لك وبتاخدي تصريح وبتاخدي نسخه من العمل وبتقدميها وبتاخدي تصريح من النقابه. الموضوع سهل يعني جدا. ما فيهوش صعوبه، لكن ما هو لازم يبقى قانوني، لانه انت النهارده عندك نسبه لازم تشتغل تصاريح ونسبه من الاعضاء. بالظبط. المفروض انه 10% تصاريح و90% من اعضاء النقابه. طب ليه بقى احنا العكس بقى؟ طب ما انا اللي عايزه اعرفه كده، ليه المنتج بيعمل كده؟ هل بالنسبه له بيبقوا ارخص؟ لا والله بالعكس. طب امال ليه بيعمل كده؟ ما هو بقى بتتحكم فيها حاجات كتير قوي، بتتحكم فيها علاقات، وبتتحكم فيها ان في كتير من المنتجين الحقيقه ما بيبقاش عنده خبره ولا معرفه باعضاء النقابه، وده الحقيقه النقابه اللي بتعمله دلوقتي ان بتعمل زي دليل لكل اعضاء النقابه، لانه خدي بالك في اعضاء النقابه كلهم مش ابطال. صحيح. في كتير من اعضاء النقابه صف تاني وصف تالت، لكن دي مهنتهم، ما عندهمش اي مهنه تانية. صحيح. فحقهم وخريجين معهد وموهوبين، لكن للاسف قاعدين في البيت. لكن حقهم الطبيعي لانه ما عندهمش اي مصدر تاني. حقهم الطبيعي ان هم يشتغلوا. بس ده دور النقابه بقى هنا. اللي هو دور النقابه ودور كبير جدا الحقيقه. انا شايفه برضو لازم يحصل تعاون من المنتجين، لانه النقابه اكيد مش واقفه 24 ساعه في الشركات عشان تعرف هي عملت كاستنج لمين وحطت مين. بتعرف لما بتيجي على الشاشه، لكن قبل الشاشه، وده الاهم، لان ده اللي احنا بنطالبه للمنتجين دلوقتي. يا جماعه خليكوا على علم باعضاء النقابه، لانه الغالبيه
محتاجين ان هم يشتغلوا لان ما عندهمش مهنه تانية. صحيح. انت النهارده مذيعه، لما حد يقعدك في البيت وما تشتغليش هتبقى مصيبه. لما ممثل يقعد في البيت وما يشتغلش هيفتح بيته منين؟ صحيح. ما هو ما عندهوش اي مهنه تانية. اكيد مش هينزل يشتغل في بنزينه ولا يعني هيشتغل بياع ولا هيشتغل. ودراسته ان هو خريج معهد، فدراسته الفن يعني طب مش ما ده محاسب مهم. مش محامي مش طبعا. فلازم يحصل وقفه، لازم يحصل حاجه، لانه الحقيقه اللي انا شفته في التترات السنه دي انه يعني الغالبيه العظمى اللي كانت مش موجوده ما كانوش اعضاء نقابه، مش اعضاء نقابه للاسف الشديد. للاسف. خلينا نقف مع النقطه دي ونروح مع جمهورنا الفاصل ونرجع معاكم مره ثانيه. رجعنا معاكم مشاهدينا، والمشهد اللي كنا بنتابعه من مسلسل النار والطين، واللي بيتهيألي احنا لأول مرة نشوف نسمة وهي بتتكلم صعيدي، صح؟ تقريبا. هو صح؟ انا يمكن عملتها في المسرح زمان لكن ما عملتهاش على الفيديو اول مره. يعني دراما تلفزيون دي أول مرة. اول موضوع مرة. صعب ولا سهل؟ لا سهل. سهل. سهل مش صعب خالص، سهل. طب ليه؟ ده في ناس كتير قوي، بصي يعني في ممثلين كتير قوي بيخافوا من حاجتين، يخافوا من اللهجة الصعيدي ويخافوا من اللغة العربية. انا الاثنين بقى ما بخافش منهم، بالعكس الاثنين متعوده عليهم. لانه شوفي هو الصعيدي ما اتكلمت الصعيدي قبل كده، بس انا عشان وانا صغيره كنت عايشه في الخليج فسهل شوية، قريبين. الى حد ما. اه بس هي دي اللي كانت عامله لي مشكله في الاول، فكان الحقيقه بدري مصحح اللهجه قعدنا كام بروفا ظبط لي الدنيا. عشان اللي هو ساعات بيقلب الموضوع من خليجي خليجي شويه فكان يقول لي لا هنا احنا مش هناك، احنا هنا. فالحقيقه اول كام مشهد عدوا وبتاع والدنيا بقت لطيفه جدا وما فيش اي مشاكل. والحمد لله الحمد لله انه انا كان الموضوع سلس جدا في بقي، يعني ما كنتش حاسه باي صعوبه. بيتهيألي ده كمان بيخلي الممثل بقى يعني يأدي براحته، يعني انت خلاص بتبقي شيلتي الهم بتاع النطق من دماغك، فخلاص بقى فتركزي مع ادائك التمثيلي. انا عايزه اقول لك ان انا في النار والطين انا غنيت صعيدي كمان. الحقيقه كان عندي كام حاجه، لان انا طبعا كنت عامله دور غازيه والمفروض بنغني حاجات في الكلور وبتاع، فانا قعدت ادور. والحقيقه برضو مصحح اللهجه بدري هو جاب لي من مامته ايوه الاغاني اللي كانوا سعديه بجد بقى، جاب لي كام اغنيه من الاغاني الصعيدي اللي كانت بتتغنى وعملتها فعلا في المسلسل. حافظاهم؟ اوعي تقولي لي غني. الله انا مالي، مشيتي غنيتي في المسلسل، اشمعنى مش هغني هنا؟ اوعي تقولي لي غني، لانه عارفه بقى زي المطربين فعلا يقول لك صوتي تعبان وزوري والحاجات دي، ففعلا لا اصلي الاغاني بتاعت الفولكلور قد ايه بتبقى جميله، عارفه بيبقى ليها معاني حلوه قوي، بيبقى كلماتها مختلفه، يعني عارفه غير اي اغنيه عاديه، فعشان كده لما بقول لك فاكراهم عشان طبعا نسمع اللي كان بيتغنى في المسلسل. يعني شوفي انا هقول لك، وعارفين طبعا انك مش مطربه، يعني انك ممثله. هو انا ولا يعني ليه علاقه بالطرب انا ممثله واديت يعني هو ده. انا هقول لك كوبليه صغنن من واحده فيهم. انا لا حيلتي ولا بيدي غير الغويشه اللي في يدي، ما قلت لك خدها وبيعها وافضل انا وياك ودلعي على بلحي. بس كفايه بقى. حلو قوي. لا فعلا اللي جايه صوت الطبقه بتاعتها اعلى وانا فعلا حقيقي مش هزار والله صوتي رايح. الف سلامه عليكي. الله قولي لي بدري بقى اللي كان بيصحح لكم اللهجه كان مسجلها بقى بصوت مامته ولا هو جه غناها لك كده؟ والله احنا سجلناها، ده احنا قعدنا بقت مامته تتكلم في التليفون ونسجل. تكلمي جد؟ والله مش عايزه اقول لك. ما شاء الله عليها حافظه الاغاني. بسم الله ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله فعلا، ربنا يديها الصحه يا رب. الحقيقه انا شايفه بدري كان من ابطال العمل ده، لانه مش بس فادني، فاد ناس كتير جدا من اللي كانوا موجودين. يعني حتى الامثال الصعيدي كان الحقيقه بيغذينا بيها طول الوقت الحقيقه ففادنا كتير قوي قوي. وانا سعيده قوي بالنار والطين لانه كواليسه كانت حلوه جدا جدا. انا كنت رايحه وانا مستمتعه. بتفرق مع الممثل طبعا لما تبقي رايحه كده وعارفه انك الكاست كله اللي حواليكي ناس لطيفه ظريفه ما فيش نفسنا. بصي الدنيا بتبقى احلى. عايزه اقول لك وانت رايحه في الطريق يا اما تحسي ان انت طالعه رحله ومبسوطه، يا اما تحسي ان انت رايحه
عارفه بس بتفرق. في اعمال بتبقى كده فعلا، الواحد بيبقى رايح مضطر لانه ملتزم بالعمل. لكن من كتر الكاست ما هو يعني بيعملوا مشاكل ومغتتين، وبتلاقي روحك عارفه مش مبسوطه وانت رايحه، يعني راح حتى غصب عنك تلاقي وشك مكشر يعني. وعارفه ان اللي قدامك ممكن بقى يعيد كتير، ممكن يغلس، فالدنيا ما حاجات كتيرة. تمشيش. والله في النار روتين كان في اوقات بيحصل احداث كتير، مثلا يحصل عطله، يحصل اي حاجه، كنا ممكن نقعد بالاربع 5 ساعات ما بنشتغلش. لكن احنا مش زهقانين، يعني انا وميسة حمدان ومارلين تبر كنا قاعدين مع بعض طول الوقت الحقيقه، وكنا متسليين اصحاب. مش الرغي ما كناش بنبطله، المشاريب ونجيب لبعض اكل، والنهارده انا جايبه ايه اكل وميسة بكره جايبه ايه اكل. لا كانت حاجه ممتعه بصراحه جدا جدا. بتفرق لما بتبقوا اصحاب طبعا. طب بتفضل بقى الصداقه دي بعد كده ولا مشاغل الحياه؟ لا والله هو بتفضل فعلا، لكن يمكن ما بتفضلش بنفس القوه لما بتتقابلوا كل يوم. لانه احنا في العمل بنتقابل كل يوم حسب ديكورات بتبقى عندنا، بنقعد في ديكور مثلا 3 اسابيع، بنتقابل 3 اسابيع كل يوم كل يوم. لكن لما تبعدوا وبنتقابل في المناسبات، لكن برضو العلاقه الطيبه بتفضل، ودي الاهم. طبعا. قولي لي موضوع ان انت يعني انت خلاص انت دلوقتي انتجتي لنفسك مره قبل كده، ده بيخلي انك تدوري على دور او الناس تدور تقول الدور ده ينفع نسمة محمود اصعب، لانهم بيبقوا خلاص يقول لي خلاص بقى ما هي بتنتج لنفسها. انت جيتي على القلم على فكره. اولا عايز اصلح عليك المعلومه، انا ما انتجتش لنفسي، انا انتجت عمل وكنت احد المشاركين فيه. عارفه، وانا تابعت المسلسل، يعني كانت البطوله يعني كانت جماعيه كلها، بس كده. كانت مثلا نهال عنبر دورها كان بالزبط. كبير. ايوه بالزبط. كان في ادوار اكبر مني من دورك. انا كنت احد المشاركين، علشان كده ناس كتير جدا لما شافوه ما حسوش ان انا كنت المنتجه. وانا شايفه ان ده المهم، انه انا مش عايزه اعمل حاجه انا بقى مؤثره على العمل، لا انا عايزه ابقى جزء من العمل بالظبط، بغض النظر، لان انا عندي في الوقت ده عندي دورين. دور المنتجه ده انا قدام الكاميرا انا بتخلى عنه تماما وماليش علاقه بيه، انا قدام الكاميرا ممثله تحت اداره المخرج، تحت اداره المخرج فقط، وماليش علاقه باي شيء. يمكن ورا الكاميرا لما ببقى مش ممثله اكيد بمارس دوري كمنتجه، لكن غير كده لا، لانه انا يهمني جدا الممثل يبقى ممثل وما يبقاش اي حاجه قصاد الكاميرا. طيب قولي لي بقى، كونك ان انت بالفعل حطيتي يعني ايدك في موضوع الانتاج، ده خلى المنتجين او المخرجين ما يفكروش فيكي اكتر؟ هو الحقيقه ده سلاح ذو حدين. فوقات كتير جدا لما بيجي يتعرض عليا ادوار فيقولوا عايزين نسمة محمود، فيقولوا لا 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 ايه ده، لا لا عمرها ما هترضى، مش هترضى تعمل الدور ده. فدي بقت على اساس انه مثلا دور صغير، على اساس او مش يعني مش شايفينه ان هو من الادوار الرئيسيه مثلا، او انه الاجر ممكن ما يناسبنيش، فلا مش معقول هنجيبها وتاخد الاجر ده، احنا عايزين حد بياخد اجر اقل من كده. في بعض الناس لا بيقولوا لا والله نسمة لا نجيبها، لانه هي عملت ادوار مهمه وعملت حاجات مهمه، فلا بالعكس احنا عشان نعرفها من زمان فمهمه بالنسبه لها الفن، مش مهمه بالنسبه لها اي حاجه تانية. فاللي عارفك بتفرق معاك، بتفرق مع بعض الناس ومع بعض الناس لا. طب هقول لك يعني سؤال بس بصراحه بقى، يعني اتعرض عليكي قبل كده ادوار بس قالوا لك انت اللي تنتجيها؟ يعني انا بشوف كتير مثلا مؤلفين ومخرجين بيبقى عندهم مشروع بجد كويس بس ما فيش شركه تموله. طيب ما شفتيش ان ده كمان يعني اتعرض عليك الدور بس كمان كان سبب من الاسباب ان انت تنتجي العمل؟ لا انا عايزه اقول لك ان انا اتعرض عليا الحاجات دي كتير جدا، جالي اعمال كتير قوي ان انا ابقى بطلتها وانتجها، اللي جالي من مخرجين وجالي من مؤلفين. طب شفتي مش بقول لك اهو اتعرض عليك؟ وانا رفضت تماما. بس اتعرض عليك كتير. مش اتعرض، انا عايزه اقول لك لسه لغايه اول امبارح. طب وليه بترفضي؟ وطول الوقت اولا انا حتى مش انا لسه بقول لك انا بفصل، انا حتى مقاييس، انا علشان اعمل عمل انا مش عايزه ابقى انا لوحدي، مش عايزه انت البطله، لا انا عايزه طب حتى لو البطوله جماعيه وانت متبروزه في الموضوع، يعني ليه لا؟ لو بطوله جماعيه اوكي. لكن انا ما ببصش لنفسي كممثله علشان كده انتجه، لا انا ببص للعمل ايه، العمل بشكل اجمالي هو عامل ايه، لكن انا في ايه لا، انا بفصل يعني عارفه انا هنتجه، يبقى انا ببص على العمل كمجمل مش انا في ايه. وبعدين علشان نكون انا النهارده كان اسمها محمود ما بقاش عمل لوحدي، لازم ابقى في وسط مجموعه ناس كتير. وده مهم جدا. ورحم الله امرئ عارف قدر نفسه، لازم يحصل ده. يعني الغرور اللي الناس بتبقى فيه ده مالوش اي لازمه. انا بعتبر نفسي ان انا لسه قدامي خطوات كتير جدا كممثله عشان احقق اللي انا عايزاه، لكن انا ما بخليش الانتاج يساعدني في ده،
نهائي. انا لما بعمل عمل منفصل تماما، بشترك فيه لكن كأحد المشاركين بما لا يؤثر على الآخرين. طب بس. قولي لي اهم الاعمال اللي تقدمت السنه دي وانتجتها فنانات وعجبك العمل، لان السنه دي كان في اكتر من تجربه، كان في هالة صدقي، كان في الهام شاهين، غادة عبد الرازق كمان شاركت في انتاج مسلسلها. لا، غادة عبد الرازق ما شاركتش في انتاج شاركت في مسلسل. انتاج مسلسل. انا اول مره اعرف منك المعلومه دي. لو هي شاركت فيه يبقى برافو عليها. لكن انا الحقيقه تجربه الفنانه الهام شاهين انا نظرية شايفاها الجواف. انا شايفاها تجربه الحقيقه ما حققتش النجاح الكافي، لانه الهام شاهين فنانه كبيره جدا. انا اعتقد انه الموضوع كان محتاج يتحضر اكتر من كده ويتعمل اضخم من كده، لان الهام شاهين قامه كبيره مش صغيره وممثله قويه جدا. طبعا. فكان الموضوع محتاج يتعمل اكتر من كده واكبر من كده ويتسوق اكتر من كده. هايلة الحقيقه انا ما حسيتش ان هي عملت حاجه جديده، لان الموضوع عشان جوز الجزء ماما كان التالت. الجزء الثالث تقريبا. فانا حتى يعني انا كنت افضل ان هاله السنه دي تعمل حاجه جديده احسن من انها تعمل جزء ثالث، لانه انا شايفه العمل في الجزء الاول والثاني قد غرضه، ما بقاش عندي جديد في الجزء الثالث. فانا وهاله الحقيقه من الممثلات اللي دمهم زي الشربات. صحيح. القليلين جدا الموجودين في الوسط الفني اللي دمها خفيف قوي بتقبلي منها اي حاجه. فكنت اتمنى ان هي تقدم عمل جديد السنه دي. نسمة، عايزه اقول لك ان انا اتبسطت بوجودك معانا النهارده، وحابه ارائك ووجهه نظرك، وانك مش مستعجله الخطوات، وان شاء الله ربنا يديكي كل الخير وكل الكويس، ومصر كمان تبقى جميله ومتفائله زي ما انت متفائله وجميله معانا كده النهارده. شوفي يا نشوف منى، الدنيا احلى يا رب. انا متفائله جدا باللي جاي يا رب جدا، بالذات كل المصريين اللي نزلوا في الشارع وحسوا بالشارع وحسوا بالمصريين مع بعض وبالروح اللي كانت موجوده ما بيننا. لازم تخليكي متفائله لبكره ان شاء الله، وتخلينا كلنا ايد واحده. ويا رب اتمنى ان ربنا يحمي مصر والمصريين ويحمي جنودنا وظباطنا، لان هم في الاول والاخر مواطنين عندهم اسر وعندهم ولاد. ربنا يحفظهم لينا ويحفظهم لاولادهم لاسرهم يا رب. يحفظ المصريين كلهم يا رب. يا رب. نسمة محمود، نورتينا النهارده، ميرسي قوي لوجودك. ميرسي يا حبيبتي، اشكرك جدا واشكر التلفزيون المصري، والحمد لله على السلامه للتلفزيون المصري. كل مشاهدينا ارجو ان انتم تكونوا استمتعتوا معنا بحلقتنا النهارده. بكره باذن الله حلقه جديده في استوديو دراما، وسلام عليكم.